بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسطوة جبروت قهرك وبسرعة إغاثة نصرك وبغيرتك لانتهاك حرماتك وبحمايتك لمن اختمى بآياتك نسألك يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا منتقم يا شديد البطش يا جبار يا قهار يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه هلاك المتمردين من الملك الأكاسرة أن تجعل كيد من كادني في نهره ومكر من مكر بي عائدا علي وحفرة من حفر لي واقعا فيها ومن نصب لي شبكة الخداع اجعله يا سيدي مساقا إليها ومصادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحقك فيا عين صاد اكفنا هم العدا ولقهم الردى واجعلهم لكل حبيب فدا وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغدا. اللهم بدد شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم قلل عددهم اللهم فل حدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واسلبهم مدد الإمهال وغل أيديهم وأرجلهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك انتصارا لأنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حميم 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 حم الأمر جاء النصر فعلينا لا ينصرون. حميم عين سين قاف حمايتنا مما نخاف. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل. يا هو يا هو يا هو يا من بفضله لفضله نسألك العجل إلهي الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه يا من نصر إبراهيم على أعدائه يا من رد يوسف على يعقوب يا من كشف الضر أيوب يا من أجاب دعوة زكريا يا من قبل تسبيح يونس بن متى. نسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات أن تتقبل ما به دعوناك وأن تعطي
لنا ما سألناك وأنجز لنا وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. انقطعت آمالنا وعزتك إلا منك، وخاب رجاؤنا وحقك إلا فيك. إن أبطأت غارة الأرحام وابتعدت، فأقرب الشيء منا غارة الله. يا غارة الله جد السير مسرعة في حل عقدتنا. يا غارة الله عادت العادون وجاروا ورجونا الله مجيرا. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استجبنا لنا آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.